السلام عليكم. قبل ما نبدأ مع بعض في شرح مادة الترانكزاميك أسيد، عايز اخدكم في نبذة تاريخية سريعة كده عن تاريخ المادة دي. اولا احنا كان عندنا الحمض الاميني اللايزين، وده الاستراكشر بتاعه. العلماء اول ما شالوا المجموعة البيزك اللي تحت اللي هي ال NH2 ادالهم مركب جديد اللي هو قدامكم دوت اسمه 6 امينو كابرويك اسيد. المركب دوت لما عملوا عليه تجارب وابحاث لقوا ان هو ليه تأثير مضاد للنزيف عن طريق ان هو بيحافظ على الكلوت او الجلطة اللي بتبقى متكونة في مكان النزيف، فبالتالي تمنع ان الدم يخرج. يعني هو بيسمى فايبرينوليتيك انهبيتور، يعني هو بيمنع الفايبرين ده ان هو يتكسر او الخيوط دي ان هي تتفكك، فبالتالي بيمنع ان الوعاء الدموي يتفتح تاني ويحصل نزيف. تمام، فبالتالي ده سريعا كده. ولكن ال6 امينو كابرويك اسيد يا جماعه لقوا ان هو مركب ضعيف شويه في الافكت بتاعه، فبداوا ان هو يطوروه شويه ووصلوا للاستراكشر اللي قدامك دلوقتي اللي هو الترانكزاميك اسيد، اللي هو بدا يحط حته سايكل بدل التشين او الستريت تشين اللي كانت موجوده في النص في ال6 امينو كابرويك اسيد. خلاص، فطبعا ال6 امينو كابرويك اسيد ما بقاش يستخدم دلوقتي، واللي بيستخدم على نطاق واسع ومشهور جدا دلوقتي هو الترانكزاميك اسيد، لان هو اقوى من ال6 امينو كابرويك اسيد ب10 مرات. هناخد حتة سريعة كده صغيرة عن فسيولوجي جسم الإنسان الطبيعي. الإنسان الطبيعي عنده عمليتين متضادتين. أولا عنده عملية الكواجيوليشن أو تكوين الجلطة، عشان لو حصل أي نزيف أو أي مشكلة يبدأ إن هو يسد على طول ويمنع الدم إن هو يخرج من الجسم، فبالتالي ده كده كواجيوليشن. خلاص، الكواجيوليشن حلو في الحتة دي إن هو لو حد اتجرح ما يحصلش نزيف وما يحصلش فقد الكمية كبيرة جدا من الدم. ولكن وحش لو حصل جوه جسم الانسان وفجاه في وعاء دموي طبيعي جدا جوه داخل الجسم حصل فجاه كواجيوليشن، يكون لي كلوت او يكون لي جلطه فجاه، فبالتالي يسد الدم اللي رايح عن او لعضو معين، فدي تبقى مشكله كبيره. يبقى حاجه حلوه وحاجه وحشه في نفس الوقت لو زادت عن حدها او بقت بتحصل بشكل عشوائي. بالنسبه للعمليه المضاده وهي الفايبرينولايسيس. فايبرينولايسيس يعني بعد لما الجلطه بتتكون وخلاص منعنا النزيف ان هو يحصل وعدى ايام، المفروض ان الجسم هيعمل ريبير او هيعمل تصليح لنفسه، فيبدا ان هو يدوب بقى الجلطه دي مش محتاجينها خلاص، عشان يبدا التيشوز ان هي ترجع لطبيعتها مره تانية. ففي خطوه الفايبرينولايسيس اللي هي بيبدا ان هو يكسر الفايبرين اللي هو متكون. طيب ازاي الفايبرين ده؟ خيوط رفيعه جدا بتبدا ان هي تعمل ترابنج او بتمسك شويه من كريات الدم الحمراء او الار بي سيز، مع طبعا اللي في الاول خالص بيتحط اللي هو البليتلتس او الصفائح الدمويه عشان تبدا تسد. يبقى الجلطه دي كانها هي متكونه من ايه؟ حاجه عامله زي الاسمنت كده، في طوب وفي رمل وفي زلط وفي حاجات كتير. في خيوط الفايبرين دي بتبقى موجوده بتعمل زي شبكه، قبل الفايبرين بيبقى فيه كمان البليتلتس او الصفائح الدمويه، حاجه كريات او من مكونات الدم عامله زي اللزق بالظبط، بتروح تلزق في المكان دوت، تروح افلاق. ده اول حاجه بتروح. بعد كده يبدا يتكون الفايبرين، بعد كده بيحصل ترابنج او بيحصل بتتمسك كده كريات دم حمراء، ويبدا تاني ايه يحوطها بالفايبرين، فبالتالي اتكونت كلوت. تمام، فالجسم ممكن ان هو يبقى عنده الفايبرينولايسيس ده سريع شويه او عالي شويه. هو المفروض ان هو مطلوب عشان حاجتين، عشان بعد فتره لما خلاص الجرح النزيف وقف منه تماما، خلاص مش محتاجين الكلوت دي في حاجه، فخلاص الانسجه رجعت لطبيعتها، فالجسم يفعل الفايبرينولايسيس وتتحلل الجلطه دي وخلاص، والدم يرجع لحالته الطبيعيه وما عنديش اي مشكله. او لا قدر الله لو حصل مثلا كلوت داخل وعاء دموي، فالجسم يحاول ان هو يشغل الفايبرينولايسيس دي ويبدا ان هو يفككها. تمام، طب افرض الفايبرينولايسيس دي يا جماعه كانت سريعه شويه وما ادتش فرصه للكلوت ان هي تقعد فتره كافيه لغايه لما الانسجه تبدا ان هي تتكون مره ثانيه والجرح يتقفل بنسبه 100%، ايه اللي هيحصل؟ كده هيحصل فيلير او فشل في عمليه منع النزيف، لان كده الكلوت خلاص اتحطت ومش عارف ايه والدنيا تمام، بس الجسم راح ايه مهاجمها ومكسرها. فوظيفه الترانكزاميك اسيد احنا بنمنع خطوه ان الفايبرين ده يتكسر، بيمنع خطوه انه الكلوت او الجلطه اللي اتكونت في مكان النزيف ان هي تتحلل او تتكسر. تمام، طب عن طريق ايه؟ عن طريق ان في خطوه مهمه جدا اللي هو البلازمينوجين بيتحول لبلازمين. الخطوه دي لازم لها حاجه اسمها التي بي اي. تي بي اي اختصار للتيشو بلازمينوجين اكتيفيتور، وفي حاجه اسمها برضو اليو بي اي اللي هو اليوروكاينيز بلازمينوجين اكتيفيتور. تمام، المهم يعني المادتين دول بيبقوا لازمين عشان يحصل تحول من البلازمينوجين للبلازمين، والبلازمين ده
ده بيبقى هو المقص اللي بيقص الشبكه بتاعه الفايبرين، فبالتالي بيفك او بيدوب الجلطه. طب احنا في النزيف عايزين نفك وندوب الجلطه ولا عايزينها تبقى موجوده وسادة الفتحه اللي حصلت في الوعاء الدموي او الجرح اللي حصل؟ احنا عايزينها تبقى موجوده، فبندي ماده زي الترانكزاميك اسيد او اللي قبلها كان ال6 امينو كابرويك اسيد القديم، عشان تبدا ان هي توقف المادتين اللي هم بيعملوا اكتيفيشن للبلازمينوجين ويحولوها للبلازمين. فلما يقف فبالتالي ما يتكونش البلازمين وبالتالي ما يتكونش المقص اللي هيقص شبكه الفايبرين، فتفضل الفايبرين موجوده، فتبدا الكلوت موجوده، فيبدا الانسان ان هو ما يحصلوش النزيف اللي كان موجود. تمام؟ يبقى هو ده الميكانيزم اوف اكشن بتاع الماده الفعاله اللي هو الترانكزاميك اسيد. استخدامات الترانكزاميك اسيد عموما في حالات النزيف زي بعد العمليات الجراحيه، في فتره البيريود عند السيدات لو في هيفي منسترال سايكل او الدوره الشهريه فيها نزيف بشكل كبير، او كمان بعد عمليات خلع الاسنان، بعد عمليات استئصال اللوز او مثلا استئصال البروستاتا او ايا كان العمليات الجراحيه عموما اللي ممكن يبقى فيها نزيف بعدها. الناس اللي عندها معروف ان عندها عمليه الفايبرينولايسيس عاليه شويه اللي هو تكسير الكلوتس اللي بتبقى موجوده. الناس اللي بتاخد خد بالك الناس اللي بتاخد اللي هي ادويه السيوله، ادويه اللي هي بتمنع تجلط الدم، طبعا بيبقى عندهم سيوله عاليه جدا، فلو ده حصل له نزيف عمره ما هيقف لوحده، فبالتالي ياخد دواء زي دوت. وعايز اقول فرق مهم جدا ما بين الماده الفعاله دي يا جماعه وما بين ماده الايثامسيليت اللي هي بتاعه الدايسينون. في فرق كبير ما بينهم الصراحه. اولا الماده الفعاله الترانكزاميك اسيد هي بتفترض ان احنا تكوننا جلطه، ولكن احنا عايزين نحافظ على الجلطه اللي اتكونت. لكن الدايسينون او الماده الفعاله الايثاميسيليت دي بتشتغل ان هي بتفترض ان لسه الجلطه اصلا مش عارفه تتكون، فبالتالي هي بتخلي البليتلت تتجمع اكتر وتحصل لها ادهيجن بشكل كبير جدا وبشكل قوي جدا. ففي فرق ما بين الاثنين. يعني انا بعتبر الدايسينون، او مش بعتبر، وده حقيقي، الدايسينون هي الماده الاقوى من الترانكزاميك اسيد. الدايسينون اللي هي ماده الايثاميسيليت دي ماده اقوى من الترانكزاميك اسيد. يعني الدايسينون اقوى من الكابرون. ليه؟ لان الدايسينون هتشتغل على المرحله الاولى حتى لو كانت لسه الكلوت مش متكونه اصلا، لكن او مش عارفه تتكون بشكل كويس، يعني ما بيحصلش الادهيجن للبليتلتس بشكل جيد. لكن الترانكزاميك اسيد هو بيفترض ان حصل خلاص الكلوت، فهو بيمنع تكسيرها. طب افرض مثلا الكلوت ما كانتش عارفه تتكون اصلا، فساعتها الترانكزاميك اسيد مش هيبقى ليه لازمه. وفي نفس الوقت الناحيه الثانيه افرض ان كانت الكلوت اتكونت بس الجسم عمال يهاجمها، فساعتها برضو الدايسينون مش هيبقى ليه لازمه. فعموما اللي بيشتغل في الاول في الخطوه الاولى هو الدايسينون، الترانكزاميك اسيد بيشتغل في الخطوه الثانيه. فعشان كده انا بوجهه نظري بعتبر ان الدايسينون اقوى شويه، ولكن في حالات ممكن الدايسينون ما يجيبش فيها نتيجه برضو، ما يبقاش فعال، فساعتها لازم الترانكزاميك اسيد. طيب في كل الاحوال لو النزيف شديد يا جماعه، في مرضى بيتكتب لهم الاثنين مع بعض، وده ما فيهوش ما بينهم تعارض دوائي ولا حاجه. هو نعم هيزود الريسك بتاعت السايد افكتس شويه، ولكن ما فيش تعارض ما بين الاثنين. انا بدي ماده تساعد في تكوين الجلطه اللي هي ماده الايثاميسيليت اللي في الدايسينون، وفي نفس الوقت ممكن يتاخد معاها ماده تانية اللي هي تساعد بقى في ان الجلطه اللي اتكونت هي الحمد لله ان هي ما تتفكش وما تتكسرش، اللي هي ماده الترانكزاميك اسيد بتاع الكابرون. فهمنا يا جماعه؟ والماده الفعاله دي اللي هي الترانكزاميك اسيد تعتبر ماده امنه اثناء الحمل، سواء في اثناء فتره الحمل نفسها او بعد الولاده كمان، اللي هو النزيف اللي بيحصل بعد الولاده، هي امنه في الحاله دي سواء الواحده لسه حامل او بس طبعا باستشاره الطبيب. بس انا بتكلم في المجمل، لان في ناس بيتكتب لها الدواء بتبقى خايفه تاخده اثناء الحمل، تقول لك هو ده امن. ايوه هو امن، بس لما الدكتور يكتبه لك هو امن خلاص، لانه الكاتيجوري بتاعته كاتيجوري بي خلاص. فسواء الواحده لسه حامل حصل نزيف مفاجئ، او مثلا طبعا بعد الولاده، فهو امن في الحالات دي كلها، ما فيش مشكله. نزيف ما بعد الولاده ونزيف المهبل عموما يعني. المهم وكمان امن اثناء الرضاعه، ما فيش اي مشكله خالص. كل التجارب والدراسات والابحاث اللي حصلت على الماده هو ما بيأثرش على الطفل اللي بيرضع من مامته لو هي بتاخد الكابرون او حاجه فيها الترانكزاميك اسيد، ما فيش اي مشكله خالص. كمان مادة الترانكزاميك اسيد بتستخدم في الناس اللي عندهم الهيموفيليا، اللي هو مرض وراثي بيبقى عبارة عن خلل في عوامل التجلط. فاحنا بندي المادة دي كحاجة اضافية مش علاج رئيسي، عشان لما شوية من الدم ان هم يبدأوا يتجلطوا يحافظ على تكوين الجلطة وما تبداش ان هي تتفكك او كده. تمام؟
مادة الترانكزاميك أسيد من حيث الأمان تعتبر واحدة من أكتر المواد الآمنة في علاج النزيف، تمام؟ فما تقلقش من اي اعراض جانبيه ليها او الكلام ده، طول ما انت ماشي في الجرعات الصح اللي هو مرتين في اليوم، 3 في اليوم، حتى لو وصلت ل4 مرات في اليوم، ده كله امن بشكل كبير. وحتى لو اكتر من كده شويه بس باستشاره الطبيب، هو اللي كاتب وهو اللي عارف، فما فيش مشكله. يعني ممكن حتى توصل ل6 اقراص في اليوم، ما فيش مشكله. بس الجرعه اللي بتتكرر كتير الاعتياديه هي مرتين في اليوم او 3 في اليوم. ده الرينج، ده المتوسط يعني، تمام؟ لكن مره في اليوم ده لا، هيبقى كده ضعيف، ساعتها مش هيجيب نتيجه واضحه يعني. في كمان دكاتره ما بتحبش التركيز بتاع الاقراص اللي هو 500 مللي جرام، فبتحب ان هي تدي 1000 مللي جرام في المره الواحده، فتدي مثلا قرصين الصبح وقرصين بالليل مثلا يعني. برضو من الحاجات اللي بتزود الامان بتاعه الدواء ده ان هو ما بيقعدش في الجسم فترات طويله، بيخرج في البول سريعا. عشان كده هو بيتاخد ممكن كل 6 ساعات، ممكن كل 8 ساعات وهكذا، ما بيقعدش. فده حاجات بتزود معدل الامان بتاعته، ان هو ما بيقعدش في الجسم فتره طويله وبيخرج بسرعه، يديك الاكشن وما يديكش السميه بتاعته، ما بيبقاش سام بالنسبه للمريض، تمام؟ بالنسبة للمريض بتاع الكلى، لو هياخد الدواء ده عن طريق الوريد فالجرعة بتاعته بتقل بشكل كبير جدا بناء على نسبة الكرياتينين في السيرم عنده عاملة ازاي، تمام؟ وبناء على الجدول اللي قدامك دي بتبدأ ان هو نحسب له الجرعة بتاعته. والحاجات دي تهم اكتر، او الدكاترة بتاع المستشفيات هي اللي بتبقى عارفاها، فانا عارف ان الجدول ده ما يهمكش قوي بس انا حطيته يعني عموما. لكن لو هو المريض ما عندوش مشكلة في الكلى، فالجرعة بتاعته الاي في هتبقى 10 مللي جرام لكل كيلو، بتتكرر من 3 ل 4 مرات في اليوم. الدواء ده ما ينفعش ان هو يستخدم لفترات طويله بشكل متواصل، يعني هو يستخدم مثلا 3 ايام ويقف في 4 ايام، 5 ايام حتى، لكن يعني ما بيبقاش اكتر من كده في الاعتيادي يعني، خلاص. وكنت عايز اقول برضو حاجه مهمه، انه الاقصى تركيز للدواء بيبقى في الدم بعد مرور من 2.5 ل3 ساعات ونص لو انت هتاخده عن طريق الفم. اما عن المنتجات اللي موجوده في السوق، فهتلاقي منها اقراص وهتلاقي منها امبولات. الاقراص القرص الواحد بيبقى تركيز الماده الفعاله فيه 500 مللي جرام، اما الامبولات بتبقى الفوليوم بتاعها او اجمالي حجمها بيبقى 5 مللي، وتركيزها بيبقى 100 مللي جرام لكل ملي، او ان احنا نقول عليها 500 مللي جرام لكل 5 مللي، هي طبعا. والامبولات دي بتبقى عن طريق الوريد، سواء هتبقى حقن ببطء عن طريق الوريد بشكل يعني في الوريد بشكل مباشر، او تبقى اي في انفيوجن اللي هي بتبقى بالتنقيط في الوريد، خلاص. كنت عايز اقول ان اشهر منتج هو الكابرون، في منه اقراص، في منه امبولات بتاع شركه امون طبعا. في كمان منتج السافي بليد، في منه اقراص وفي منه امبولات برضو بتاع شركه اللي هي اسمها شركه ماركيرل. في منتج كمان اسمه ترانكس، ده من انتاج شركه اي جي بي اي لصالح شركه ابوت. في كمان امبولات اسمها بليدكس، دي من انتاج شركه اسمها سيجما تك. في كمان هيموكسامين، دوت بيبقى فيه منه اقراص وفي منه امبولات بتاع شركه سيد. في منتج كمان اسمه هيموكابرون، ده في منه اقراص وفي منه امبولات، وده من انتاج شركه غريبه كده اسمها سونيستا فارما. في منتج كمان اسمه تاروكساترون، ده امبولات بتاع شركه جلوبال. بعد كده في 3 منتجات ما لقيتش ليها صوره على النت، فبالتالي هي مش مشهوره. في المنتج الاولاني اسمه سايكلوكزيميك، ده اقراص في منه تركيز 500 مللي جرام وتركيز 650 مللي جرام، دول بيبقوا من انتاج شركه الاندلس فارما. زي ما قلنا هو ده المنتج الوحيد اللي كان فيه 650 مللي جرام، المنتجات كلها الباقيه الاقراص بتاعتها 500 مللي جرام، تمام. في بعد كده بقى منتج اسمه التراكسي ستيت، ده ما لقيتش ليه برده صوره على النت، هو عباره عن امبولات، ده من انتاج شركه سيديكو. وبعد كده في منتج اسمه التريكزام 500 مللي جرام اقراص، ده عباره عن منتج من انتاج شركه ممفيس، ما لقيتش برضو ليهم صوره على النت. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو دوت. ولكن قبل ما ننهي احب اقول لك ان ظهر كريمات مؤخرا فيها ماده الترانكزاميك اسيد، ان هي تتحط بشكل موضعي على الجلد عشان تعالج الكلف. طب هل الكلام ده صح؟ هل هي فعلا بتوحد لون البشره؟ هل هي بتشتغل بالشكل ده علميا، ولا دي كريمات اي كلام ومش معترف بيها رسميا؟ ده اللي احنا هنشرحه او هنقوله مع بعض في الفيديو الجاي باذن الله. ولكن في نهايه الفيديو احب اقول لك ان في هديه في صندوق الوصف، وهو عباره عن لينك لقناه تليجرام مهمه جدا، هننزل عليها معلومات كتيره جدا دوائيه طبيه صيدلانيه، وفي نفس الوقت الصور الادويه اللي بتتعرض في الفيديوهات هتلاقيها كلها موجوده في قناه التليجرام. اتمنى دايما ليكم دوام الصحه والعافيه. لو عايز اي حاجه مني تقدر تتواصل من خلال الواتساب على الرقم دوت، تبعت لي اي سؤال هرد عليك على طول. بالتوفيق دايما، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.